دابا ناخذ لها الدواء. عباد الله. عبد الله. جبدي لي الورقة ديال الدواء يا اميره. راه هو خويا راه في الماريو ال sachet اللي فالاك تجبد. انا مع عباد الله تسحب لي مش كنكذب، راه لتحت في الطاجيره الثانيه، خشي يدك راه غتبان لك sachet. انا نجبد لك، عندك تكون شتي. جبدي لي باش نوريهم، باش بلا ما يبقى دابا بنادم يدوي. لا لا لا، هداية. شنو نقول لك اخويا؟ انت شكون اللي قال لك اول حاجة زوج؟ شكون؟ واش انت هو الاول ولا الاخر في المغاربه؟ كاين منك بزاف وعداد. المغرب راه فيها 40 مليون نسمه، ماشي 36، 40 مليون نسمه. انت اللي نايض كتسعى في التيك توك وتقول لهم راه كاين المرض وكاين كذا وكاين كذا. شنو كاين؟ انت ولفتي السعايه، انت ولفتي السعايه وكتافك باردين، حيت كاينين المغاربة اللي ما عندهمش وما يقدروش يقولوا عطيني. انت ولفتي تقول عطيني، انت وهذيك ما بغيتش نسميها، هذيك ماشي مرأة وانت ماشي راجل، سمعتي؟ انت ماشي راجل وهي ماشي مرأة اللي كتسعاو بهذيك البنيته الصغيره. انت خاصك تدخل شي جمعية اللي تحيد لكم هذيك البنت اللي كاري ب36 ولا ب30,000 ريال. سير كري غب 14,000، سكنها غير في بيت، سمعتي؟ وما تجيش تبقى تمد يديك وتبقى تطلق ال live وتبقى تشوهنا، تشوه المغرب كامل، المغرب العربي كامل، على ود 30,000 ريال. سمعتيني ولا لا؟ باش نخرج لك الطول نتايا، حيت كون كنتي راجل ما تنوضش كتبقى تسعى، وكنتي راجل غتدخل سوق راسك وغتنوض تخدم على راسك بحالك بحال المغاربة جميعا. ولكن انت ولفتي السعايه، هادشي اللي غنقول لك، حيت كنتي راجل حر ومغربي حر ما غتبقاش تسعى، غتدخل سوق راسك وغتنوض تشقى على راسك. ولكن انت ولفتي وتعلمتي تبقى تخرج بنتك ومرتك تبداو تسعاو، ولكن ما عندكش الروح ديال الرجوله. وتحياتي للمغاربة فيما كانوا، خوتي، تبارك الله عليكم، تحياتي لكم.